حكايات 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 جاية لنا في أحلى الأوقات مع خالته أسماء السكرات وأصحابنا في كل البلدان هنطير سوا مع بعضنا. يا أهلا بحبايب قلبي الصغيرين، وحشتوني قوي قوي قوي. النهاردة خالته أسماء جايبالكم قصة غريبة شويتين صغننين. غمضوا عيونكم كده، تخيلوا معايا إننا واقفين في وسط صحراء كبيرة قوي، المكان فاضي حوالينا، الرمل تحت رجلينا لونه أصفر زي الذهب وبيلمع تحت الشمس، والجو هادي خالص، مفيش غير صوت الهوا وهو بيصفر بالراحة وبشويش. سامعينه معايا؟ في وسط الرمل ده كانت في سلحفة صغنونة خالص وجميلة اسمها السلحفة توتو. توتو كانت ماشية بالراحة خالص خالص، خطوة خطوة، وشايلة بيتها على ظهرها زي ما احنا عارفين بيتها كويس. توتو كانت عطشانة ونفسها بس في نقطة مية، ما كانش لا في شجر ولا زرع ولا أي حاجة قريبة منها خالص. بصت للسما ورفعت ايديها وهي تعبانة وقالت يا رب يا رب، أنا عطشانة قوي قوي والرحلة لسه طويلة عليا، يا رب لو سمحت محتاجة أشرب. فجأة ظهرت في السما غيمة بيضة رقيقة وشكلها زي القطن. الغيمة دي شافت توتو وهي تعبانة، نزلت لها لتحت خالص وقالت لها بصوت حنين ما تخافيش يا توتو، ما تخافيش يا توتو، أنا هقف فوقك وأعملك ضلة وهفضل ماشية معاكي خطوة بخطوة عشان الشمس ما تتعبكيش. وفعلا توتو بدأت تمشي بنشاط وهمة، والضلة فوقها مريحاها من أشعة الشمس الحامية. بس الغيمة لولو ما كانتش بس بتعمل ضلة، دي بدأت تنزل رذاذ. بدأت تحس توتو بالانتعاش وبلت ريقها بشوية المية الصغننين وبردت جسمها. توتو فرحت قوي قوي وقعدت تحكي للغيمة عن أحلامها وعن بيتها وعن أصحابها وعن كل حاجة تخصها في حياتها. والرحلة اللي كانت صعبة بقت أجمل بكتير، وبقت بالنسبة لها أجمل رحلة في الدنيا علشان هما الاتنين بقوا أصحاب. لما توتو وصلت لمكان فيه مية وزرع، شكرت الغيمة لولو من كل قلبها وقالت لها أنا متشكرة جدا ليك يا لولو، انتي وقفتي جنبي في وقت كان صعب قوي عليا. والغيمة قالت لها يا توتو احنا صحاب، والصاحب الحقيقي هو اللي تلاقيه جنب صاحبه في وقت الشدة، والرحلة فعلا بتبقى أسهل بكتير لما بنكون سوا. عارفين يا ولاد احنا اتعلمنا ايه من القصة دي؟ ان جبر الخواطر ومساعدة أصحابنا بتخلي الصعب سهل والوقت بيعدي بثواني. الحب والكلمة الحلوة هم أساس الحياة. كان في مثل دايما بيقول الصحبة الحلوة بتجري الوقت بسرعة. يا رب يا رب يحفظ لكم أصحابكم وحبايبكم ويجعلكم دايما سند لبعض. كانت معكم خالته أسماء، أشوفكم على خير وقصة جديدة. باي باي. كنا معاكم في رحلة جميلة، نورتونا بضحكة بريئة، هستناكم يوم ورا يوم. لو نسيتوني هنسى براءتي وهبقى غريقة، بحب وجودي وياكم يا حبايب قلبي سماسيم.